السلام عليكم. أكيد بعد الامتحانات برشا أولياء حايرين اسكو يخليو أولادهم يقراو ولا يرتحوهم في العطلة. برشا يقولك والله صغيري تعب من القراية ومن الحفاظة والامتحانات والستريس وكل، ممكن نحب نخليه يرتاح شوية، أما en même temps خايف إنه ينسالي كل شيء وترسيلي بعد العطلة نعاود من الصفر نعاود نقريه وكل. هذاك علاش الحل هو كراس العطلة، كايي دي فاكونس. الكراسة هدية جست انت اعمل ريسيرش في الانترنت وتلقى برشا كرارس. الكراسة هذه تجمع بين المعلومات اللي قراها التلميذ في التريمستر هذيك، و en même temps فاصون فيه لعب، فيه مثلا باش يلون فيه، فهمت؟ ما تحسسوش انه قاعد يقرا ولا هذيك ستريس نتاع قرايه، ولا بالعكس يحسسوا انه قاعد يلعب، قاعد يعمل في جو en même temps قاعد يراجع له فك المعلومات هذيك اللي قراها في التريمستر وما ينساش. دونك هيك ما يتخنقش بالقرايه، ما يحسش بالضغط، ما يحس بحتى شيء. نبدأ عندك كراسة هدية أنا عملتها من كراسة موجودة في الانترنت، أو نصبهم لكم الزوج هاكم في صندوق الوصف. الكراسة هذه أنا عملت بريسك كتلخيص شوية، خاطر الكراسة الأخرى فيها برشا أوراق وبرشا فازات. أنا هذه عملت التلخيص، معناها الحاجات المهمين بالضبط. مثلا هذه فيف لي فاكانس، عندك أول ورقة فيها كولورياج هاكا باش يلونوا، هذه للسنة الثالثة، تلاميذ سنة ثالثة باش يلونوا يتعلموا الحروف بالفرنسي. هما مثلا A B C كل يلونوهم به. ثم الورقة الموالية، إذن je regarde l'image et je complète la phrase. به خليني ناخد ستيلو. لا ميتريس ولا دات، مثلا لهنا باش تعاونوهم انتوما بيان سور. مثلا هنا فما معلمة قاعدة تكتب في الدات، باش تقولوا لا ميتريس اكري لا دات. في الثانية جابيت ميزون اون بوتيت و بوين، انتي باش تقول مثلا باش ترتبهم جابيت اون ميزون ولا اون بوتيت ميزون وتحط النقطة. هنا فما هذوما من مخهم باش يحطوها، مثلا هذه شكون؟ هذه هي اميلي، ونقولوا هذه مثلا ماريو. اميلي اي ماريو جو، نحط هنا جو وبالون مثلا. انا نوري فيكم نتوما به. الورقه المواليه جو كولوري، هنا باش يلونوني. اون فenêtre verte، اذا une fenêtre verte باش يلوني. une porte bleue به. في الثانية الورقة الموالية عندي des fleurs rouges et jaunes. اوكي هكي يلونوا منها، اكيد التلامذة يحبوا ياسر التلوين معناها، دونك هكا او ميم طون يلونوا او ميم طون يفكروا الالوان، ما ينساوهمش، يفكروا البورت لي فلور لي فenêtre etc. بعد لهنا قال لي je barre ce qui est faux. Amélie a 8 ans. Chantal est la mère de Nadine. Donc Amélie a 8 ans, Chantal est la mère de Nadine, Mario est un garçon, Bruno est l'ami d'Amélie. Donc Bruno هو خو Amélie, le frère d'Amélie. Chantal est la mère de Nadine, صحيح. Mario est un garçon. فهمتوني ولا؟ دونك هذه منها هكا ميزاجور للمعلومات نتاعهم باش ما ينساوهمش، او ميم طون هكا دو فاسون قاعدين يلعبوا معنا، مش ستريس. لهنا مثلا يعني تحسك الخريطة هاكا، مثلا هنا باش يتعلم الالوان. هاو شوف ثانية نحط مثلا هنا كي تلقى النتيجة 1 راهو مارون. مثلا شنو 1 وين لوجو 1 وين النتيجة تكون 1 منعرفش ما عرفتنيش. المهم مثلا هنا 1 بلس 1 عوين 2 دونك باش لونها بالجون. مثلا عندي هنا 2 بلس 5 اللي هي إيجالة 7، هاي 2 بلس 5 دونك باش يلونها بالنوار، هاي النوار 7. فهمت ولا؟ دونك هما باش يركزوا بالكدا منها تعلمهم التركيز، ومنها يتعلموا الحساب أو يخدموا مخهم في الحساب معناها، ومنها
الزخرف هذا كل يتعلموا الالوان بالفرنسي هاكا مارون جون بلون اورانج روز روج نوار فير بلو اكسيتيرا. لهنا توا باش نعملوا عباره باش نفكروهم في الكلمات. utilise le tableau ci-dessous pour remplir les mots croisés. عندي العدد 1 2 3 وكل شيء، وهذه التابلو اللي باش نستخدموه. مثلا 1 هي ميزون، نجي نشوف الان لهنا par exemple الان هذه ها هي باش نكتب غاديكا ميزون. مثلا الدو هذه هو ماريو، ها هو الدو هو ماريو، دونك باش نمشي نطلع الفوق ونكتب ماريو. 3 ارموار، 4 ايكول، 5 سور مكتوبه هاويني حاضره. علاش مكتوبه؟ على خاطر الفوق هاويني مكتوبه سور، هاهي دونك ها هي 5 سور. فهمتوا؟ هنا يلعبوا هاوين ومنها يعملوا ميزاجور للكلمات اللي قراوها. par exemple هذه une fille 6 دونك نكتب fille. 9 نمرو 7 septième mot معناها هي 9. نمرو 8 la maîtresse. نمرو 9 لي. نمرو 10 une fenêtre. نمرو 11 أميلي. نمرو 12 هو porte. فهمتوا؟ دونك حاجات سهلة ياسر وحاجات اللي يقراوها en même temps هاوين de façon انهم قاعدين يلعبوا مش قاعدين يقراو هكا وستريس وامتحانات وكل شيء. فهمتوا؟ تو تنوريكم الكراسة نتاع اللي لقيتها انا sur انترنت تاع سنة ثالثة. ها هي دونك cahier de vacances hiver عملوها مدام سميري عفوا مسيو سميري رمزي، مدام إيمان جبيدي موسى ومسيو جراد شريف. cahier de vacances هاي. Ceci est un cahier destiné aux élèves de la 3e année pendant les vacances d'hiver dans un souci de garder contact avec les acquis du premier trimestre tout en s'amusant. Bonnes vacances et amusez-vous bien. Donc كما كنت أفسركم قبيلة إنه باش ما ينساوش يقراوه ومن طون يستمتعوا. دونك فوالا هذه جولي لو تكست باش يقراو النص. بعديك هذه كولورياج اللي خديتها انا حطيتها في الكاي الاخرى. هذه زاده جو ريلي بار اون فليش. بونجور جو مابيل شنو شكون الطفله هذيك. دونك شكون هذه؟ دونك اميلي باش نربطها باميلي. هي اميلي. Bonjour, je m'appelle Mario. Donc, il a Mario. Bonjour, je m'appelle mon Patrice. Donc, je m'appelle Patrice. فهمتوني ولا؟ donc sous forme du jeu. هنا مثلا هذه لا ميتريس écrit la date شي يربطها. ثم هنا الكلمات هنا des mots croisés je dessine ou je colorie. هنا قالي je cherche des consignes dans le tableau. donc من découpe مثلا découpe هذه اللي قدامنا اهي découpe. كلمة découpe شي لوج عليها هنا في الجدول هذه. barre ce qu'il faut. dessine colorie décore etc. فهمتوني؟ donc هكا يتفكروا هما لي consignes ينساوهمش. لهنا dans la chambre il y a شنو؟ table armoire lit voiture. هو باش يحط il croit que la bonne réponse. donc je lis les images dans mon cartable. j'ai une règle, j'ai un stylo, un crayon, un livre et une ardoise. donc tout je mets en ordre et j'écris 2 phrases. voilà. في الاخرى هنا باش يتعلموا باش يفكروا بيتو الكلمات هذوكم بالون بوبي روبو مش عارفه انا فلور بوتي etc. فهمتوني؟ du lait, pantalon, je mange du pain et de la confiture, je bois du lait. هذه كله باش هما يتفكروا. فهمتوني؟ دونك هنا زاد هاي فما مو كوازي تكبينهم الكلمات إيبو أوخ renard, loup, lièvre, cerf, sanglier, biche, etc. هنا زاد باش يربط بيفهم شنو لو ماتان شنو ياكل شنو يشرب. بعديك الايامات لاندي مارجي etc.
بعد يقولك بون فاكونس كل حاسيلو. انا تنصبهم لكم هذوما في صندوق الوصف، وانتم خرجوهم عملوا تيراج لولادكم وهاوينهم. كل يوم مثلا تعطيهم يعملوا اكزرسيس هكا، كل يوم ياخذوا اكزرسيس، منها يتفكروا منها هكا كوم كوا قولوا معنا باش نلعبوا، نقولوا لهمش انا باش نقراو. فهمتوني؟ كان عجبكم الفيديو ما تنساوش تعملوا سابوني، ما تنساوش تعملوا جيم وبارتاجيو لاكثر عباد باش حتى هما يستفيدوا. كان عندكم سؤال ولا حاجه حطولي في كومنتير. وبسلامه، بون فاكونس.